الرحمن الرحيم. ذات البين تعني طبيعة العلاقة بين طرفين، سواء كانت العلاقة إيجابية قائمة على المودة والقرابة، أو علاقة سلبية قائمة على الخصومة والنزاع. إصلاح ذات البين هو العمل على رأب الصدع وإزالة الخلافات بين المتخاصمين وإعادة الألفة والمحبة إليهم. أهمية إصلاح ذات البين: تعتبر من أفضل الأعمال وأعظمها أجرا في الإسلام، فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا بلى. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين الحالقة. فساد ذات البين وما يفسد العلاقة بين الناس كالنميمة والغيبة والكذب، وهو أمر نهى عنه الإسلام وحذر منه. السلام عليكم.